هاوليك le site تاعنا، site 3. هاوليك كاين بزاف اللي ما جاوش، malheureusement ما كانش عندهم مركبات ولا parce que عندهم شغالاتهم ولا، ربي يعاونهم. انا راني هنايا مع العائلة وزدت جبت معايا تاني كاين famille ما عرفوش الطريق، جبتهم معايا و voilà هم بناتي معايا. voilà شوف كيفاش راهي شغل la Suisse برك. حنا ما نعرفوش قيمة بلادنا، صح بلادنا الله يبارك، الله يبارك عليها. هاميك دوك باش نقول لكم هذا وشنو هو ولا هذا وشنو هو ولا هذا ولا هما، malgré سقسينا هنا شوية تاع الناحية هذه، قال لك باللي même كيما الغابة لهيكا كاين راهم يبنوا تماك. جاب لي ربي هذاك هو ال site واسمو îlot 8. وان شاء الله مبروك، ان شاء الله بربح علينا وخلاص. هذا ما كانوا صح.